السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل يطرح عن كيفية التقديم على طلب لم شمل عائلي والأزواج بالولايات المتحدة، كيفما كانت الفئات المختلفة المتعلقة بلم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة. هناك تساؤل مهم يطرح: هل ممكن أننا نقدم لوحدنا لطلب ملفاتنا لدى دوائر الهجرة، أم أنه ضروري تكليف محامي هجرة للاشتغال على المعاملة للم الشمل بأمريكا؟ أجيب بالواضح. أولا، في حالة أن المهاجر يعرف كيفية الاشتغال والتقديم على طلب لدى دوائر الهجرة للم شمل الفئة باسمها، سواء للزوجة أو الزوج أو الأبناء أو الإخوة أو الآباء، فنؤكد ممكن له ذلك، أي ممكن أن يقدم على المعاملة بأمريكا. أما في حالة أنه ليس لديه معرفة أو دراية للتقديم على المعاملة للم شمل بالولايات المتحدة، فننصح في هذه الحالة يجب عليه أن لا يغامر على تقديم الطلب لوحده، لأنه سوف يجد العراقيل في مسار تقديم الطلب لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، وسوف يخسر وقته وماله في الإجراءات التي بدأ في الاشتغال عليها بدون معرفة. إذن ننصح كل مهاجر: إذا أردتم تقديم طلب معاملة للم شمل عائلي أو للأزواج، فعليكم أن تعرفوا هل أنتم أصلا مؤهلون للتقديم على طلباتكم بنعم أو لا، والمؤهلات هي التي تعتبر مهمة وتشمل الشروط المطلوبة للتقديم على طلب لم شمل عائلي بأمريكا. كذلك يجب أن تتوفر جميع المتطلبات المطلوبة في المهاجر بدون نقص إذا أراد نجاح طلب هجرة عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بأن هناك حالتان اثنان بأمريكا: نموذج المهاجرين، النموذج الأول أو الفئة الأولى، المهاجر القانوني المقيم بأمريكا، نحسبه مثلا بأنه لديه المعرفة والدراية عن كيفية تقديم طلب معاملة للم شمل عائلته. هذا أكيد ممكن له تقديم الطلب وهو مرتاح، ليس هناك من مشكل أو عرقلة، لأنه يعرف الأشياء المهمة المطلوبة منه من مؤهلات وشروط أصلا. وكذلك نجد بأنه يعرف القانون الموضوع على الفئة التي هو مقدم عليها، وكذلك نجد بأنه يعرف المدة التي تستغرقها مدة معالجة الملف. هذا المهاجر نحسبه أدرى بكل شيء يتعلق بطلب معاملة للم شمل أهله إلى الولايات المتحدة، وأكيد نقول له: توكل على الله ومسار موفق، لأنك تعرف كل ما هو يتبع من إجراءات لم شمل عائلي بأمريكا. وأكيد هذه الفئة طلبكم لدى دوائر الهجرة سوف يسير في مسار منظم بدون مشكل. أما بالنسبة للفئة الثانية من المهاجرين، فسوف نحسبها من الذين ليس لديهم المعرفة لتقديم الطلب وليس لديهم معرفة بالمؤهلات والشروط المطلوبة منهم، فهؤلاء ننصحهم لكي يشتغلوا على إجراءات معاملتهم باللجوء إلى محامي هجرة بأمريكا. أكيد المحامي سوف يسهل عليكم مراحل التقديم من البداية إلى النهاية والمتعلقة بطلب ملفكم لدى دوائر الهجرة، وسوف ينظر إلى المؤهلات التي لديكم. هل مسموح لكم للتقديم على هذه الفئة أولا، لأنه هناك من لديهم الجرين كارد فقط ويريدون التقديم لإخوتهم، وأكيد هذه الفئة من المهاجرون غير مؤهلون وغير مسموح لهم للتقديم لإخوتهم عن طريق الجرين كارد، لأنه لا يمكن. فقط عندما يتحصلوا على الجنسية الأمريكية ممكن لهم آنذاك أن يقدموا على لم شمل الإخوة. هذا كمثال فقط، لأنه معرفة الأشياء خير من جهلها، أي يجب أن يعرف المهاجر هل هو مؤهل لتقديم هذه المعاملة
أو الفئة باسمها للعائلة المقربة أو الأزواج. ونؤكد: المحامي يعرف كل هذه النقاط والإجراءات بضوابط، وعندما سوف تطرحوا عليه بأنه تريدون التقديم لأهلكم فسوف ينظر إلى كل ما هو يتعلق بوضع إقامتكم بالولايات المتحدة. سوف ينظر المحامي إلى مؤهلاتكم، إلى غير ذلك من الأشياء المهمة التي نعتبرها شروط ومؤهلات مؤكدة للتقديم على طلب لم شمل عائلي. ومحامي الهجرة عمله هو تدبير شؤون وإجراءات معاملة طلب لم شمل بنظام، لكي لا يجد المهاجر عرقلة أو مشكل في مسار تقديم طلب معاملة لم شمل عائلي بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد على كل مهاجر لا يعرف أيتها معلومة عن الإجراءات المتعلقة الاستباقية للم شمل العائلي بأمريكا، فأنت هو المعني بهذه الرسالة. يجب أن تدبروا شؤونكم بالاستعانة بمحامي هجرة الذي يعرف من أين يدخل ومن أين يخرج، ويعرف قانون الهجرة الأمريكي، ويعرف الإجراءات من بدايتها إلى نهايتها، ويعرف جيدا كل ما هو مطروح عن المدة المنتظرة، وكذلك يعرف مكامن الخطأ والمتطلبات المطلوبة منكم. وهذا أكيد سوف يصب في تيسير الإجراءات بخير وسلام لدى دوائر الهجرة بأمريكا، وهناك ضمان نجاح تقديم الطلب عن طريق محامي الهجرة في حالة توفر الشروط والمؤهلات لدى المهاجر المعني. لهذا يجب قبل أن تقدموا على طلب معاملة للم شمل عائلي بأمريكا أن ننظر إلى المقومات القانونية المطلوبة للم الشمل، وهل نحن نعرف ما لنا وما علينا وما هو المطلوب منا من البداية إلى النهاية. فإن عرفنا المعلومة الصحيحة على حسب وضعنا كمهاجرين فممكن لنا التقديم لطلبنا لوحدنا. هذا أكيد إن وجدنا بأننا نعرف كيفية تقديم الطلب بالولايات المتحدة. أما في حالة أنه لا يمكننا تقديم طلب لم شمل لأهلنا، فينصح في هذه الحالة الاستعانة بمحامي هجرة لكي لا تقع في المحظور، ولكي لا تخسروا الوقت والمال بدون جدوى، لأنه المراحل المبدئية لتقديم طلب الهجرة للم شمل عائلي تمر بإجراءات مهمة من البداية إلى أن نصل إلى النهاية. وهذا يتطلب من المهاجر أن يضرب ألف حساب وحساب قبل تقديم طلب لم شمل عائلي للأهل. إذن قبل أن تقدموا على هذا الطلب للأهل بالولايات المتحدة يجب أن نسبق الأحداث بكل ما هو قد بيناه لكم في البرنامج. نطرح السؤال على أنفسنا: هل تتوفر فينا المؤهلات والشروط المطلوبة من طرف قانون الهجرة الأمريكي؟ ننظر إلى وضع إقامتنا: هل نحن مقيمون بالجرين كارد فقط أم معنا الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية؟ وكذلك هل ممكن لنا أن نقوم بلم شمل فئة واحدة أم فئات مختلفة من العائلة؟ وما اسم ونوع التأشيرة المقدمة للمعاملة للم شمل عائلتنا بأمريكا؟ هذه الأسئلة هي مهمة يجب طرحها على أنفسنا قبل أن نقدم للعائلة. ولا ننسى أن نسأل سؤال مهم: هل ممكن لنا التقديم لوحدنا بدون الاستعانة بمحامي الهجرة؟ بنعم أو لا. فإن لا يمكنني التقديم للطلب لوحدي للم الشمل فيجب آنذاك أن نلجأ لمحامي هجرة متخصص بالولايات المتحدة لكي نتفادى مشكل الوقوع في المحظور، أي أنه التقديم للطلب سوف يرفض أصلا في بدايته في حالة المهاجر لا يعرف ما هو المطلوب منه من مؤهلات وشروط. هذه الأشياء لازم أن يضرب لها ألف حساب وحساب. إذن نجاح تقديم المعاملة للم شمل عائلي تأتي نتائجه من البداية. فإن وجدنا البداية مسارها منظم فأكيد الملف سوف يسير بمراحل منظمة بدون عرقلة بدون مشاكل. وفي حالة أن البداية مسارها أصلا فيه مشاكل عند التقديم الأولي من طرف المهاجر
فأكيد الإجراءات ستقف ما بعد التقديم الأولي، وسوف يرفض طلب لم شمل عائلي بالولايات المتحدة. إذن سر نجاح لم شمل عائلي بأمريكا أساسه هو النقاط التي أشرنا لها. أولا، معرفة كيفية تقديم الطلب، الاستعانة بمحامي هجرة، المؤهلات والشروط المطلوبة لازم أن نجدها متوفرة في المهاجر، وضع إقامة المهاجر. فإن وجدنا كل ما هو مطلوب وموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي متوفر في المهاجر، فنضمن نجاح لم شمل عائلي 100%. بينما في حالة أنه كل شيء منعدم في المهاجر الذي يريد التقديم على طلب لم شمل للعائلة، ففي هذه الحالة لا نضمن له النجاح للحصول على الموافقة على لم شمل عائلته إلى الولايات المتحدة. وهذا ما لا نتمناه لأيها مهاجر منكم يريد التقديم على لم شمل عائلته. إذن كل شيء وضحناه لكم قبل التقديم على طلب لم شمل عائلي بأمريكا. يجب أن تنظروا إلى كل ما هو مهم نصحنا به لكي تتم إجراءات ومسار تقديم المعاملة لأهلكم في أحسن الظروف والأحوال لدى دوائر الهجرة بأمريكا. وهذا أكيد لكي لا تجدوا العراقيل والمشاكل التي أسبابها تختلف ما بين الفئات من المهاجرين التي ذكرنا بالولايات المتحدة. ولا ننسى بأن محامي الهجرة ننصح به في كل الظروف والأحوال، لأنه يشتغل بنظام على المعاملات المتعلقة بالهجرة، ولا يمكننا أن نقارنه بشخص قدم لطلب لوحده. هذا للنصيحة، وقد بلغناكم بكل ما هو مهم يجب أن تشتغلوا عليه إذا أردتم التقديم على طلب لم شمل عائلي بالولايات المتحدة الأمريكية. وأتمنى للجميع التوفيق ومسار موفق للحصول على الموافقة بشكل نهائي على طلبات هجرة المتعلقة بعائلتكم بالولايات المتحدة، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.